la dernière fois شفنا la fonction de répartition, d'accord. وربطها لكم بالطابلو وبالغراف. je suppose que c'est clair. اللي ما شافش la vidéo précédente يمشي يشوفها ضروري. alors دابا غادي نكمل وغادي ندير واحد التذكير. alors كنا قلنا le grand f ديال 151 c'est 0, grand f ديال 155 c'est 0,2, grand f de 159 هي 0,44, grand f de 163 c'est 0,66, grand f de 167 c'est 0,8, grand f de 171 c'est 1. يعني le maximum هو 1, minimum c'est 0, d'accord. la fonction de répartition. alors قبل ما غادي ندير واحد ليكزامبل على هاد لا فونكسيون هادي التطبيق ديالها كاينين واحد القواعد نورمالمون ديال البروبا هما من البروبا يعني البروبابيليتي غادي يدوزوني ستاتيستيك داكوغ. الوغ هادو كيتحفظوا هما 3 ديال القواعد داكوغ. عندي البروبابيليتي lorsque grand x est inférieur لواحد petit a inférieur ou égal هي نفسها la probabilité lorsque x grand x est inférieur strictement à 1 يعني كي درتي strictement كي راها inférieur ou égal c'est la même chose. اشنو كتساوي كي نشوف le signe inférieur c'est grand f de petit a d'accord. هادي راه هي la fonction de répartition هادي اوكي. نشوفو دابا l'opposé. ملي عندي la probabilité lorsque grand x est supérieur à petit a supérieur strictement كتساوي supérieur ou égal هي 1 moins grand f de a يعني العكس. شنو هو العكس ديال f de a هو 1 moins f de a يعني تخيلوا واحد يعني دائرة كلها هي واحد. إلا حيت grand f de a اش غيبقى ليا 1 moins grand f de a داكوغ. اللي ما فهمهاش انا دابا غادي يعني نربط لكم هذا بالطابلو باش تفهموا بلو ميم اكزامبل. alors la probabilité lorsque grand x est compris entre deux nombres عاوتاني هنايا كي راها strictement او لا inférieur ou égal او لا égal من جهه وحده فحال هي grand f de b moins grand f de a grand f de b moins grand f de a. alors نديرو des exemples. البروف في لي كيسيون يعني كتعطي ستاتستيك هكا دي كيسيون في الاول من بعد كيقول لك شنو هي لا بروبورسيون شنو هي النسبه ديال لي étudiants de l'ENSA اللي عندهم لا طاي inférieure à 159 سنتيمتر. اون فوا تقرا الجمله هذه خاصك ترجمها لهذه هي la probabilité lorsque grand x يعني la taille le caractère مالو inférieur à 159 يعني 159. غنمشي انا ديريكتومون غادي نحط هذه هي بي ار ديال grand x inférieur ل 159 هي grand f ديال 159. alors grand f ديال 159 غنمشي للطابلو ها هي 159 grand f ديالها هي 0.44 داكوغ. alors شنو هي نورمالمون هاد 0.44 منين جات؟ alors انا قال لك هو لي زيتيديون اللي عندهم لا طاي صغر من هاد القيمه 159. alors عندي هاد لا كلاس وعندي هاد لا كلاس داكوغ. عندي دو كلاس خاصني نجمع النسب ديالهم. خاصني نجمع 0.2 مع 0.24 هي 0.44 سي الكومولي داكوغ. داكشي عشان نمشي ديريكتومون القاعده قالت لك سير الكرون اف ديال 159 يعني راك غتجمع هاد الجوج هادو النسب ديال هاد الجوج سي الكومولي داكوغ. alors الا كان العكس لا طاي دي étudiants qui ont les étudiants يعني la proportion des étudiants qui ont la taille supérieure لهاد 159 هنايا في القاعده شنو قال لك غتمشي ديريكتومون واش supérieur لواحد القيمه راه هي 1 moins grand f ديال ديك القيمه يعني 1 moins grand f ديال 159. انا 159 لقيتها هي 0.44 نجي نحطها هنا هي 1 moins 0.44 هي 0.56. منين جات هاد 0.56 شي واحد اللي ما فهمش هاد 1 moins grand f de a غادي نمشي شنو قال لك لا بروبورسيون النسبه
ديال لي زيتيديون اللي عندهم لا طاي كبر من 159. يعني عندي كبر من 159 هما هادو. عندي هاد لا كلاس وهاد لا كلاس وهاد لا كلاس. غنمشي نحسب النسبة هي 0.22 بلس 0.14 بلس 0.2. داكوغ. يعني شناهي؟ بما ان هادشي كله هو واحد، حيت في الاول قلت لكم اصغر من 159 ودابا اكبر من 159. الوغ اكبر من 159 هي شنو؟ هي 1. بما ان هادشي كله راه واحد، هذا التوتال يعني واحد ناقص هاد الجوج. داكوغ. هذه هي منين جات العكس 1 موان غران اف دو ا. هاد اف دو ا هما هاد الجوج هي 0.44. 1 موان غران اف دو ا هي واحد توتال ناقص 0.44. يعني هاد الجوج باش يبقاو ليا غير هادو 0.56. الا حسبتو 0.22 0.14 0.2 غتعطيكم 0.56. داكشي تمشي ديريكتومون القاعده نعطيتها لكم. ها هي راه هي ملي تشوف السوبيريور راه هي 1 موان غران اف دو ا. سيبوزون البروف ما قالش لي في الاول الانفيريور ديريكتومون عطاني السوبيريور ديريكتومون في السؤال قالك اعطيني بروبورسيون ديال لي ستوديون كي اون لا طاي سوبيريور. غنمشي نحسب الانفيريور بويسكو راه عندي في الطابلو وعاد نقلبها نقول بلي السوبيريور راه هو 1 موان غران اف دو ا. داكوغ. الا كانت ما بين وبين قيمه فوالا غادي نمشي لهنايا. مثلا ما بين اكس مثلا ما بين 155 156 هي شنو؟ هي غران اف ديال 156 ناقص غران اف ديال 155 هي 0.44 ناقص 0.2. دابا الا تعطاني شي قيمه اللي ما عنديش، مثلا البروف قال لي اعطيني لا بروبورسيون دي étudiants qui ont la taille inférieure à 1m62 يعني 162 سنتيمتر. غادي نمشي للطابلو نقلب على هاد 162 ما غنلقاهاش في الطابلو، غنلقاها وسط هاد الانترفال. الوغ هنا كيجي الدور ديال لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. هاد لا فونكسيون دو ريبارتيسيون غادي تلقى ليا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال اي اكس محصور ما بين مجال. داكوغ. الوغ مثلا انا 162 ما كايناش في الطابلو، غادي نحسبها بهاد القاعده هادي. هادشي راه شرحتو. هاد اي بلس 1. داكوغ. نحدد المجال ديالي فين هداك اكس اللي بغيت نحسب ليه فين محصور، كندير غران طيف ديال هداك الاكس اللي بغيت نحسب ليه هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال اي بلس la fonction de répartition ديال AI plus 1 moins la fonction de répartition ديال AI sur AI plus 1 moins AI c'est-à-dire l'amplitude fois x moins AI. انا غادي نوريكم يعني التطبيق ديالها. فوالا. الوغ هادي راه هي انفيريور هي غران اف. عندي انفيريور هي غران اف ديال 162. ما لقيتهاش في الطابلو، لقيت هاد القيمه هادي محصوره في هاد الانترفال. الوغ هادي راه هي اي، هادي هي اي بلس 1 اف اي موان 1 ديال هادي و اف اي ديال هادي. الوغ الفيديو اللي قبل راه كانت على هاد لي زانديس باش ما تلفوهمش. الوغ غران اف ديال 162 هي غران اف ديال اي ديال 159 بلس la fonction de répartition ديال 163 moins grand f ديال 159 على 163 moins 159 fois x اللي هي 162 moins 159. alors كنحسب هادي راه من الطابلو، هادو من الطابلو، هادي راه هي 4 لامبليتود فوا 3 هي 0.6. باش تاكدوا باللي صحيحه هذا 162 لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديالها هي 0.6. غنمشي للطابلو. هنايا كاينه 163 هي 0.66 ما كاينش الفرق بيناتهم. 162 لقيناها 0.6 دونك سي كوريكت. تصور كون عطاتنا شي قيمه اللي كبر من هاد 0.66 غلط. داكوغ. خاصها تكون صغر من 163 جات الوسط. داكوغ جات قبل منها. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا. الوغ المهم هادشي كامل هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون مهمه بزاف. داكوغ. مهم الطابلو تكونوا فاهمينه مزيان، فريكونس كومولي وهادشي هذا. تعرفوا البروف ملي يقول لكم جبد لي لا بروبورسيون ديال لي étudiants qui ont la taille inférieure ولا supérieure ولا compris entre deux nombres، تعرف كيفاش يعني تجبد لانفورماسيون من الطابلو
ومن هاد القواعد المهمة ترجم هذيك الجملة اللي غيعطيك ترجمها القاعدة باش تخرج النتيجة. داكوغ الا ما كانش القيمة ديالك في الطابلو فوالا راه غادي تستعمل لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. الوغ لا بروشين فيديو غتكون على شابيتر جديد في ستاتيستيك لا ريدكسيون دي دوني، وغادي نبداو بلو بارامتر دو بوزيسيون المود. الوغ à la prochaine.